السلام عليكم ورحمة الله شباب بكالوريا، يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة باهية. مرحبا بكم في اول فيديو في l'intégrale. برشا ناس تستنى فيه، هبط لنا حمزيوس l'intégrale، هبط لنا les techniques تاع ال calcul وكيفاش ونحسبوا كذا. ان شاء الله باذن الله السميع العليم نعملوا حاجة باهيه كما عودناكم ان شاء الله بقدرة ربي، نعطيكم من الاخر و les astuces كالعادة ان شاء الله. باهي في فيديو هذا باش نحاولوا نعطيكم ال programme باش نعملوا ونبداو في ال notions de base اول فيديو بالطبيعة. donc ما تنساش تصلي على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم قبل ما تبدا في الفيديو، وتستدعي لاخواتنا في فلسطين بالنصر المبين. ويلا فاش تستنى جيبي حاجة حاب تشربها ويلا نستنفع ونستمتع. تذكير قبل ما نبداو في الفيديو مهم على الاخر تبدا مراجع ال cours نتاعك وقاري c'est déjà l'intégrale. باهي لهنا انا باش نعطيك ال technique وال tactique كيفاش تخمم وكيفاش تكلكل وكيفاش تحاول تجيك ال réflexe وكذا من هنا من هنا، واضح؟ باش نعطيك les algorithmes، باش نعطيك كذا، اما هذا ما يكفيش، انه لازمك ديما ديما en parallèle فاهم ال cours نتاعك، فاهم les propriétés، باش نعطيك les notions de base، وفما حاجات باش تعملهم انت، واضح؟ هاكا من تو متفاهمين، خاصة في ال notions de base فما حاجات باش تعملهم انت، donc ركز معي بالباهي. اول حاجة l'intégrale باش نقسمها على اربع فيديوهات ان شاء الله. Notions de base هذيك باش نحكي لكم على حاجات لازمك تعرفهم، فماش كلام لازم في اللازم زاده، وفما حاجات لازمك انت تعرفهم زاده باش نحطهم في ال description. عندك technique calculatoire، هذه مهم على الاخر، احسن فيديو ان شاء الله في l'intégrale باذن الله، باش نعلمكم كيفاش تحسبوا بال intégrale اي حكاية، فهمتني؟ اي واضح معناتها كيفاش نتصرفوا في ال calcul، وفما des techniques ما يحكوش عليهم حتى في اليوتيوب. ركز معايا ان شاء الله بقدرة ربي به باش نعرفوا كيفاش هكا l'intégration par parties والعاديه وحاجات اخرين برشا ناس تلفوا فيهم، donc هكا ان شاء الله بقدرة ربي باش نحكوهم ان شاء الله. به لهنا هذه الاغلبية اللي جماعة ال bac maths ان شاء الله تخليها في الاخر، اللي هي fonction définie par intégrale. هكا l'intégrale تبدا فما x من الفوق ولا u de x من الفوق، donc هذيك ان شاء الله باذن الله باش نحكيو عليها، باش نعطيكم les techniques كيفاش تحسبوا كيفاش تخدموا و des exemples réels معناتها من devoir ات. وبالطبيعه اخر فيديو باش نحكيو على ال suite، لازم نحكيو عليها ال suite intégrale. تنجم تقول اربع حاجات هذوما هما الاهم حكايات في l'intégrale اللي باش تخدم بهم في ال devoir ات. واضح؟ واضح. نبداو مع بعضنا مع notions de base. اول حاجة نبداو مع بعضنا شنو هي l'intégrale بصفة عامة وكذا. donc هي primitive، لازم تكون c'est déjà انت قاري قبلها درس اسمه primitive باش ترينو على ال calcul وكيفاش تخدموا كذا. donc سهلة ما في حتى شيء، des معناتها formules باش تطبقهم، تخدم عليهم مرة اثنين ثلاثة c'est bon. واضح؟ تو نعطيكم شنو اليه باش تخدموهم. باهي على كي تبدا عندك l'intégrale مثلا l'intégrale من a لل b، هذا حنش هذا يتسمى a b b f de x dx b b. هي ال grand F de x هي primitive اللي باش تعمل هذا. واضح؟ هذيك علاش قلت لك لازمك تبدا فيهم من الاول cours، يجينيش سبهلله ليه معناتها جمل. donc مانيش نعطيك cours détaillé ولا باش نفسر لك شنو هو l'intégrale، هذاك خدمة ال prof مش نتاعي، نعطيك ال tactique انا من الاخر كالعادة. L'intégrale هذه f de x dx باش نعملوا لهنا شنو نعملوا كروشي. كي تبدا عندك حاجة usuelle لهنا ان شاء الله نحكيو عليهم ان شاء الله les formes، حاجة usuelle تعمل primitive نتاعها ما بين كروشي وتحط ال a وال b هذوما هما نتاعك من الفوق. واضح؟ هذه شنو ال f grand F de x هي primitive. باهي بالطبيعة بعديك النتيجة شنو باش تعمل؟ F de b moins f de a، ال f نتاع الفوق الا اللوط. واضح؟ واضح. باهي شنو هذيا؟ Donc بالطبيعة شنو يخرجوا منها؟ هو normalement نقول لك هذه الاولى بعديك هذه انا بالعكس نخرج لك منها هذيك الوحدة. Donc f est continue sur I، هذه intervalle معين I، a appartient I بالطبيعة وال b appartient I، وال f هي la primitive de f sur I. واضح؟ واضح. Primitive. ايش نعملوا des exemples، ديما نحبوا les exemples هكا نجرب. باهي عندنا ال primitive نتاع ال cosinus هي sinus، هاكا في بالكم به. Donc ركزوا معايا لهنا l'intégrale من zéro لل pi sur deux نتاع cosinus dx. باهي هذه شنو هي؟ هذه حاجة واضحة معناتها في معناتها كيما نقولوا l'intégrale les formules كل عندكم معناتها في ال cours نتاعكم معناتها direct نبدا معناتها نفسر لكم معناتها direct. Donc ال cosinus شنو هي ال primitive نتاعو؟ هي sinus. Donc نحط sinus ما بين crochets 0 pi sur 2 ونعملوا العملية نتاعنا اللي هي الفوقانيه، sinus نتاع الفوقانيه الى sinus نتاع اللوطانيه. Donc لهنا شنو؟ Sinus pi sur 2 الى sinus 0 égale 1 بالطبيعة. واضح؟ واضح. سهلة فيها شيء، ركزوا معايا توا لهنا كيف كيف. Juste باش نذكركم l'intégrale نتاع x à la puissance n، x à la puissance n هي شنو؟ 1 sur n plus 1 fois x à la puissance n plus 1. واضح؟ واضح. لهنا عندي l'intégrale من 0 لل 1، واضح؟ من 0 لل 1 de x dx. ركز معايا، ريتها dx هذيك مهمة على الاخر، رد بالك تنساها، وديما تغزر لها est-ce que dx dt dv تصرف، لازمك ديما تشوفها est-ce que بين en fonction شنو هذيك معناتها l'intégrale هذا. Donc لهنا باش تعمل؟ تعمل primitive كالعاده، هذه حاجة usuelle ظاهره، وان شاء الله كي تبدا حاجة مش usuelle باش نحكيو عليها ان شاء الله، ما تخافوش معناتها اللي في الفيديو الجاي ان شاء الله. donc x شنو باش تعمل؟ un demi، هذيك تستعمل القاعدة هذه، هي ماي 1 à la puissance 1 عبارة هذيك. donc ال n هي 1، donc تعمل 1 sur 2 x au carré، تحط ما بين crochets 0 1، واضح؟ تعوضها، تعمل الاولى الى الفوقانيه الى اللوطانيه اللي هي نتاع 1 وال zéro، donc تجيب لك un demi، واضح؟ ايش نشوفوا هذه؟ l'intégrale من ال zéro لل 1 x dt. تقول لي حمزة هاي كيف كيف، هاي نفسها، علاش نعاودوا فيه؟ لا، لهنا ماهيش كيف كيف، ركز معايا. لهنا هذه dt و dx مختلفين، معناتها عبارة t هذه ما فهمش t لهنا، معناتها هذه x عبارة constante، عبارة واحد اثنين الفا، فهمتي؟ réel عباره، فهمتني؟ donc هذيك عبارة constante خرجوها على شير البر. donc كي تبدا عندنا remarque لهنا، تبدا عندك l'intégrale نتاع من ال a لل b نتاع alpha، alpha constante معينه، dx، ال x ما فماش حتى x لهنا، donc ما نجموش، donc هذه الفا هي réelle. donc شنو تعمل؟ alpha fois x بالطبيعة بين crochets a b، واضح؟ نفس لهنا، donc ما عنديش انا ال alpha x هي عبارة constante، donc نعمل x fois t، بالطبيعة هذيك ال primitive نتاع كي تبدا فما constante ما فما حتى شيء، donc باش تعمل t. donc لهنا شنو عندك؟ ما بين crochets 0 1 تجيك شنو؟ x، واضح؟ ما فيها شيء. رد بالك ما بين هذوما dx و dt واضحين، تبدا فاهم، لازمك تبدا حافظ وفاهمهم اللي فوق بين فيما يتفهم، معناتها باش تصبهم صبين، معناتها لازمك تبدا شيء في مخ تخدم عليهم برشا، واضح؟ ماشي؟ les propriétés مهمين على الاخر، نحاولوا ناخذوا ال propriétés نعملوا exemple باش انت فيه. عندك شنو؟ l'intégrale من ال a لل a، معناتها نفس العدد لهنا، de f de x dx égale zéro، واضح؟ بال logique انت لهنا تصور انت باش تعمل ما هو l'intégrale من a لل a، هذا a ل b مختلفين، donc كي تبدا a ل a باش تعمل f de a moins f de a، donc باش تجيك zéro بال logique معناتها. بهذيك حاجه. باهي، ركز معاي، l'intégrale من a لل b de f de x dx égale شنو هي؟ moins l'intégrale من ال b لل a f de x dx، واضح؟ كي تحب تقلب الفوقانيين هذا تولي b لوطا و a فوق، تعمل moins، واضح؟ واضح. باهي، ركزوا معاي، هذه تستعملها مثلا خاصة في ال calcul d'aire، حكيت لكم في ال calcul بصفة عامة. donc هنا ركز معايا، عندنا relation شال l'intégrale من a لل c de f de x dx plus l'intégrale بال c لل b de f de x dx. كي تلاحظوا لهنا a c ولهنا c d c b، donc a c d هكا، donc شنو تعطيني؟ l'intégrale من a لل b f de x dx. هذه relation Chasles مهمة على الاخر. mais لهنا كي تبدا عندك مثلا تبدا عندك معناتها في وسط l'intégrale هكا des coefficients و fonctions مضروبين في بعضهم، donc لهنا l'intégrale من a لل b alpha f de x dx plus bêta باش dx، هذايا سامحوني هذايا نحا، plus bêta g de x، donc dx شنو égale؟ شنو نخرج؟ ديما تنجم تخرج، تنجم تقسمها l'intégrale نتاعك، فهمتني؟ كي انت عندك هكا عملية كبيرة تنجم تقسمهم واحدة واحدة وتخدم كل واحدة وحدها ظاهر، والالفا دي وديما ال constante تخرجها بالبرا خير لك، معناتها بعد على ال calcul. donc alpha شنو؟ Intégrale de a b f de x dx plus bêta l'intégrale من a لل b g de x dx، وتنجم حتى تدخلها للداخل، اما من المستحسن تخرجها برا باش ترتيح ال constante، واضح؟ هذه مهمة على الاخر زاده في ال calcul d'aire. اجا نعملوا مع بعضنا des exemples. به، لهنا عندك l'intégrale من moins un cosinus pi ln de x carré plus 3 fois exponentielle x à la puissance 3 moins 5 fois sinus x au carré plus fois alpha sur pi fois cosinus x à la puissance 5 moins 2x au carré plus 3 égal شنو؟ هذا كل معناتها تقول انت معلم من السنة الاولى ابتدائي لتوا حط لي العمليات الكل égale zéro. علاش؟ على خاطر رسيتك ماكش مركز. لهنا l'intégrale moins un شنو؟ ال cosinus pi، cosinus pi قديه؟ بليه قديش؟ نرجعوا لل première ترى moins un، مش قلت لك من ال a لل a تجي zéro، اللي في وسطه ذايا يمشي على روحه ربي معاه، donc égale zéro، واضح؟ هاكا في بالك بيه، كان فقت بيه يعطيك الصحة، ما فقتش بيه ما يسالش، هاكا ما يسالش على الطاير، juste هذاك كل حبيت نفجع كبار. Donc كان عندنا f de x égale x zéro، نعملوا exemple هنا donc نتاع relation Chasles فازيت. Donc f de x، l'intégrale من 0 لل 1 f de x dx plus l'intégrale من 1 ل 2 f de x dx. Donc لهنا عندي ال 1 وال 1، donc relation Chasles نردها l'intégrale من 0 ل 2 f de x dx، وبالطبيعه عندي x au carré، نستعمل هكا ال formule اللي عملناها قبيلة لهنا. Donc l'intégrale نتاع x à la puissance n ميسالش نذكركم égal 1 sur n plus 1 fois x à la puissance n plus 1. Donc لهنا باش نعمل؟ تولي 1 sur 3 x à la puissance 3 من بين 0 و 2، donc تجيب لك 8 sur 3. احسبها تلقى بالضبط. واضح؟ واضح. لهنا remarque، معناتها قلت لك تبدا عندك constante ديما خرج coefficient البر. واضح؟ تبدا عندك coefficient البر خي اسهل لك في ال calcul. باهي، لهنا remarque زاده مهمه، تبدا عندك مثلا si a positif بالطبيعه، كي تبدا f paire، fonction f paire، donc l'intégrale من moins a لل a f de x dx égale 2 l'intégrale من ال zéro لل a، نفس معناتها مش تكفي معناتها fois deux بالطبيعه، خاطر هي بيدا من الشيره هذه للشيره هذه. هذه تفهم اكثر في ال calcul دير. Donc f de x dx. Si f est impaire، كي تبدا عندك من l'intégrale من moins a لل a، donc f de x dx égale zéro. واضحه؟ هذه فيها حتى شيء لازم تكون تعرف. ماهيش نعملوا exemple خفيف. لهنا عندك g égale l'intégrale من moins 1 ل 1 t au carré plus 1 plus sinus de t sur 1 plus t au carré. لهنا ايش باش تعمل؟ سهلة برشا، نحاولوا نقسموها. كي تبدا عندك هكا حاجة طويلة نحاولوا نقسموها ولا نخرجوا ونزيدوا ونقص. Donc احنا لهنا عندنا t au carré plus 1، c'est déjà لهنا اللوطه من الفوق ومن اللوطه، donc l'intégrale تولي 1 plus sinus de t sur 1 plus t au carré، ونقسموها على اثنين كما قبل عملناها. C'est déjà l'intégrale من moins 1 ل 1 1 dt plus l'intégrale من moins 1 ل 1 sinus de t sur 1 plus t au carré dt. بالطبيعة هذه impaire puisque sinus t بالطبيعة impair، وهذا بالطبيعة impair. Donc شنو باش نقولوا لهنا؟ بالطبيعة t au carré بالطبيعة باش تقعد هي بيدا، donc sinus t هي impair، donc كلها impair. Donc شوف باش تطلع لي هذه moins 1 ل 1 نلقى zéro. Donc لهنا باش تعمل شو اسمها هي الفاز نتاع الالفا هذيك نتاع ال constante. Donc باش تعمل t من بين crochets a b اللي هي moins 1، باش تطلع لك 2. واضح؟ ما فيه حتى شيء، وان شاء الله بقدرة ربي تكونوا فهمتوها الحكاية هذه بتاع ال parité بصفة عامه. واضح كيفاش نستعملوها وكذا؟ به، لهنا نكونوا كملنا les notions de base اللي لازمك تعرفهم خاصة في ال calcul وكذا. فما حاجات اخرين بالطبيعة باش نعطيهم في وسط الفيديوهات الاخرين. وحاجه اخرى مهمة اللي حطيت لك في ال link في ال description، calcul ديال باش تلقاه في ال description، فهمتي؟ فما فيديو و déjà وفما drive ان شاء الله باش تلقى فيه كل شيء نتاع ال calcul ديال، مانيش نحكي عليه خاطر ساهل على الاخر، juste تطبقه كيما les formules نتاع ال primitives، نفس الحكاية زاده في ال calcul ديال باش تطبقها هي بيد. Donc وفما حاجة اخرى اللي l'encadrement، ان شاء الله باش نحكي عليها في فيديوهات l'encadrement ان شاء الله نتاع l'intégrale. واضح؟ هذا فما théorème زاده باش نحطوا غادي نتبع ال notions de base. OK، كل حاجة نحطها في وقتها باذن الله. به، ان شاء الله في فيديو جاي باش نعملوا des techniques مهمة على الاخر انك تحضرها، مهم على الاخر وتفهم كل حاجة باذن الله. و les techniques فما حاجات ما يعطوهمش ال profs، donc بالطبيعة ما يعطوهمش في ال classe. لهنا يكون لكم الفيديو بتاعنا. سبحانك اللهم بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما تنساش اخواتنا في فلسطين تدعي لهم بالنصر المبين. سلام. الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم.